السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نديرو معكم واحد الطريقة ديال الحوت اللي صراحة كتجي زوينة وكيجي على بحال الشكل ديال الشوارع. عندنا فلفلة شويناها، وعندنا الدنجال تا هو شويناه، عندنا هنايا الحوت كيف ما كتشوف. غادي نقيوه وندوزو معكم الطريقة ديال التحضير ديالو. كنتمنى ينال الإعجاب ديالكم. هنا من بعد ما داك الدنجال تشوى غادي نشدو غنقطعوه نرققوه مزيان، وغادي نديروه في المقيله ديال اللي عندنا، وغنديرو معاه واحد جوج حبات ديال المطيشه قطعناهم من قبل، وغادي نديرو معاه الزيت، وغادي نديرو معاه الملحه، وغنديرو معاه الابزار، وغنديرو معاه معلقه ديال التحميره، وغنديرو معلقه ديال سكين الخرقوم معلق، وغنحكو واحد طفير ديال الثومه كما كتشوفوا. غنحكو، انا ما كنقياش، ما كنحيدلاش القشور، كنطحنها هكاك غير كنغسلها وكنطحنها هكا، كيبقاو القشور هي الفوق ديك الحكينه فيها. هنا غنديرو شويه الربيع قزبر ومعدنوس. هنا حطيناها فوق البوطه وخليناها تغلى. دابا ما غنديرش ليها الماء، انا نهائيا ما كنديرش ليها الماء، غتنقصي ليها البوطه على الجهد ديالها وتخلي غير عوينات وتخليها طيب. هنا كما شفتوا معنا راه هنا الفلفله بعد ما شويناها درناها في الميكا باش يطرطب هذيك الجلده، ودغيا كتحيد، ما كتعنشكش وما تعذبكش حتى في الطايب ديالها، يعني دغيا كتصايب لك صراحه سهله وبسيطه، يعني بلا ما تبقاي تشوي وتبقى تحكي لها في ديك الجلده ديالها كتكون لاصقه عليها، يعني هكا احسن. ديري لها الميكا ما كتبقاش معذباك في الطايب ديالها. دابا هنا غندوزو نديرو ليها حتى هي شويه ديال الثومه، غنديرو ليها شويه ديال الابزار وشويه ديال الزيت، وغنديرو شويه ديال الملحه، وغنديرو الكمون حتى هويا، وغندوزو نشعلو ليها البوطه ونخلوها طيب. هنا كيف ما شفتوا معنا غنصايبوا هاد الطريقه ديال الحوت اللي هي ساهله، شحال من واحد كيبقى مضارب مع ديك الطريقه ديال الحوت باش كيصايبها. انا غنوريكم واحد الطريقه اللي هي سهله. هنا عندنا درنا شليضه مغربيه يعني ما ديال البسطاء، المطيشه والبصله، الصراحه انا كتعجبني بحال هكا مع الحوت، ما كتعجبنيش ديك اللي كتكون معمره بزاف. عندنا هنايا الملحه، عندنا الابزار، درنا شويه ديال الزيت وغنخلطوها مزيان، غنرجعوها للثلاجه نخلوها تبرد، ونكملوا معكم الطريقه ديال التحضير ديال الحوت. كيف ما قلت لكم غندير لكم واحد الطريقه اللي سهله وبسيطه. هنا درت شويه ديال دقيق القمح وغربلته من ديك النخاله ديالو، القمح الطبيعي العادي، وغندير معاه واحد شويه ديال الدقيق الفورس. ضروري نميلونجيه معاه. هذا هو السر ديال الحوت، كيجي محمر وكيجي حمر بحال ديال مقرمل وكيجي بحال ديال الزنقه. هنا غنديروا واحد رشيشات ديال الملح صافي، وغنبداو نحركوا في هذاك الحوت اللي عندنا، نبقاو نحركوا فيه مزيان حتى تدخل مع ديك الملحه. ومن بعد غادي ندوز نوريكم الطريقه اللي هضرت لكم عليها وقلت لكم، يعني ما غتعنكشكم في الصايب وتبقاي كل وحده غديري لها الدقيق بوحدها وتقلبيها فيه. يعني انا كندير هاد الطريقه سهله، كنشد الميكا بلاستيكه بحال هكا وكندير معاه داك الدقيق اللي قلت لكم خلطته، وغنشد هاد الحوت غنشد حتى هو غنخويه في الميكا، وغنشد الميكا كيف ما شفتوا دابا، وغادي نبقى نخلخل فيها نخلطو مزيان، غنتكرفس عليه. كيف ما شفتوا دابا رانا هنا سايرين كنصايبو فيه، كتبقاي تحرك الميكا بحال ما هكا، كل هو داك الحوت كيدخل مع داك الدقيق، وفي بلاصه ما تبقاي كل وحده تصايبيها بوحدها. هنا كيف ما شفتوا معنا كتلقاوه كل هوايه ولا كل هو درناه في الدقيق، كل هو تخلط مع داك الدقيق، ما تبقاي كاع تبقاي كل مره تخلطي وحده في وحده بوحدها. ونفس الطريقه حتى هي السردين، نفس الطريقه اللي غنديرو السردين حتى هو غنديرو ليه الملحه، وغنديرو ليه وغنخلطوه مزيان في ديك الملحه صافي، وغادي ندوزو حتى هو نديرو ليه نفس الطريقه ديال الحوت الاخر، حتى هو غادي نشدو غنديروه في الدقيق، وغادي نخلطو. يعني هو هاد الحالة الا كنتو غطعمروه مثلا غديروا مع الربيع، غديروا مع الثومه والعطريه وداكشي، يعني ما غاديش ديروا ليها الطريقه، غديروا بوحده بوحده. اما الا ما كنتوش غادي تعمروه كنتو غديروا غير الملحه والحامض او الكمون معاه سميتو، غديروا ليها الطريقه، يعني حتى هي غتجيكم سهله، لا ما تبقاي تخلطي وحده بوحده تهزي وحده بوحده، يعني طريقه سهله منها. انا هذه هي الطريقه ديالي اللي دائما كنستعملها دائما في الحوت، ما كتخلينيش نبقى نخلط بوحده بوحده.
هنا كيف ما كتشوفونا راه صافي سايره خلطت الحوت، كيجيو وحدات اللي مع تتناول العكس ديالهم، ما وصلهمش الدقيق. دابا هنايا غادي كيف ما كتشوفوا، المهم الطريقه يعني كتسهل عليك، يعني ماشي يعني كتسهل عليك بزاف يعني في الحوت اللي غدير. هنا ندوزو ان شاء الله نديرو المقله تحمى، بلا ما خلطنا داكشي غنديرو المقيله ديالنا تحمى مزيان، ونديرو فيها داك الزيت تا هو، ونخلوه تا هو يحمى مزيان. وعاد غادي ندوزو نكملو معكم الطريقه ديال القالي ديال الحوت، ونوريكم الطريقه النهائيه ديال الحوت. هنا من بعد ما يتقلى وقفتو كيتسقطر، وغنديرو في الشبكه تيتسقطر، عاد نقدمو الطبق ديالنا. هنا من بعد ما طاب، نتوما كيف ما كتشوفوا الطبق ديالنا راه هو هذا. والصراحه راه كيجي حوت، راه صراحه كيجي رائع، بخصوص مع دايرين فيه داك دقيق القمح ديال الدار، يعني بلدي راه كيجي رائع جدا. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، الا عجبكم ما تنساونيش بواحد اشتراك في القناه ولايك وشي كومونتير زوين، وفضلا وليس امرا. كنتمنى لكم نهاركم مبروك، وكنتمنى لكم الصحه والسلامه يا ربي، والرزق وراحه البال. كما غنقول لكم في جميع الفيديوهات، دمتم في رعاية الله وحفظه.